اكبر، حمص بلدة الضوء تعرض قصف الطيران مروحي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. قصف الطيران المروحي حمص بلدة الضوء. الله اكبر، الله اكبر. في حد يتأذى يا جماعة؟ حمص بلدة الضوء يا الله اكبر. وين الزيت؟ الله اكبر. حمص بلدة الضوء تعرض قصف الطيران المروحي 24/7/2012. نعم نعم. وين هيك؟ وين؟ الله اكبر، الله اكبر. حد يصوب، حد يصوب يا جماعة، حد يصوب بسرعة شوي ردوا. الله اكبر، الله اكبر. في حد؟ في حد تحت؟ الله اكبر. حمص بلدة الغضب تعرض قصف 24 24/12 24/7/2012. في حدا حد متأذي يا جماعة؟ بس بس.